في بداية الحلقة كيحضر معنا نجم شاب، ورغم الصغر ديال السن ديالو الا انه ما شاء الله عليه ثبت نفسه في برنامج The Voice Kids. كنتكلم على سامي الشريطي. مرحبا بك سامي. الله يبارك فيك. بغيت نعرف ويبغي المشاهد يعرف كيفاش اشتغلتي على نفسك، كيفاش بديتي الغناء حتى شفناك ما شاء الله عليك في هذا المستوى هذا. اولا انا جيت سعيد بتواجدي معكم في هذا البرنامج. يعني البداية الفنية ديالي بدات كاي طفل صغير مولوع يعني بالموسيقى، ماشي اي موسيقى، موسيقى الطربيه. يعني عشت في واحد الوسط، واحد الجو عائلي طربي. الوالدين كيبغيو العائلة ديالي كانت يعني مولوعه بالموسيقى، ماشي كاي موسيقى كما قلت، الموسيقى الطربيه. والشغف ديالي كان عندي واحد الشغف، يعني البابا اللي كيرجع الفضل الكبير لبابا، لانه هو اللي يعني ما كنتش كنبغي يعني ما كانش عندي علاقة مع الموسيقى، وهو كان كيشجعني ودائما كيساندني. وشكرا بابا بزاف. كنشكروا باباك حتى حنا اللي عطانا هذه الموهبة الجميلة. ما شاء الله عليك سامي، صوتك زوين وحضورك جميل ما شاء الله عليك، الله يكمل عليك بالخير. مراد انت